اشرف. تبغي تقول؟ شنو تبغي تقول؟ السلام عليكم. واش عمركم سولتوا راسكم علاش بعض الشعوب ملي كتربح في شي مباراة كتحتفل بواحد الطريقة هستيريه، يعني فرح عارم par rapport الشعوب الاخرى كتاخذ القاب، ولا تاملتي طريقه الاحتفال ديالها طريقه هادئة وعاديه ونسبيه الى حد ما؟ اذا علاش كاين هذا التفاوت في الفرح، وعلاش كاين هذا الاختلاف في طريقه الاحتفال؟ واش الامر كيتعلق بحب كره القدم في ذاتها ام ان كاين اسباب اخرى كتجعل هذا التفاوت هذا؟ قراءتي الشخصية، وممكن طبعا نكون غلطه، كنظن ان بعد هذا الاحتفال الهستيري عنده دلالة رمزية وبعد رمزي، يعني بحال الكره اصبحت وسيلة بعدا للتعبير على الوجود والاعتراف انني موجود، انا هنا، من بعد واحد التاريخ طويل من الانهزام والضعف واللا اعتراف. وكذلك بحال هذاك الفوز تيخلينا نعوضوا هذاك الاحساس بالانهزام في الميادين الاخرى على المستوى الاقتصادي، الثقافي، السياسي، كذلك التجاري.